أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم تر كيف فعل ترى رب ألم ألم تر ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل. وأرسل عليهم طيرا وأرسل عليهم وأر- وأرسل عليهم وأرسل عليهم طيرا أبابيل. طيرا طيرا وأرسل عليهم طيرا أبابيل. وأرسل عليهم طيرا أبابيل. طيرا أبابيل. طيرا أبابيل. طيرا را मोटा पढ़े. طيرا أبابيل. وأرسل عليهم طيرا أبابيل. وأرسل عليهم طيرا أبابيل. طيرا طيرا رن رن जी طيرا أبابيل. طيرا أبابيل. ترميهم بحجارة من سجيل. ترميهم بحجارة من سجيل. ترميهم بحجارة من سجيل. ترميهم بحجارة من سجيل. فجعلهم كعصف مأكول. وجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم تر كيف فعل ترى را मोटा करे. ألم تر كيف فعل ألم ربك تر ألم تر ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم تر ألم تبارك पढ़ो. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم تر كيف فعل ترى ترى ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ ألم تجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل.
وأرسل عليهم طيرا أبابيل طيرا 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 وأرسل عليهم طيرا أبابيل وأرسل عليهم طيرا أبابيل طيرا را موٹا طيرا شاباش طيرا أبابيل طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل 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 فجعلهم كعصف مأكول وجعلهم كعصف مأكول